الزوج تاع لي سيليكتور اللي هو معروف سيليكتور بار ليدونتيفيكاسيون. بار اكزومبل نفرضوا هذه الباراغراف، هذه الباراغراف تاع اورانج رانا نشوفوا فيها هنا، نحبوا ونهزوا نعملوا هذه نكريو باراغراف. في هذا الباراغراف كيما قلنا باغيزومبل نحبو نتحكموا لها في واحد ستايل، يعني ستايل يعني كيما هنايا تعرفنا افيك، يعني بالمناسبة افيك الكور تاع السيليكتور تعرفنا على لاتريبي على لا بروبريتي كولور والتكست الاين. يعني تكست الاين تحط لك تكست في اللاين، وكولور يعني هي لاتريبي كولور دو زاتريبي. دونك عندنا باراغراف هذه نعطيو لها باش يعني باش نلحقوا لهذه الباراغراف عن طريق سيليكتور بار ايدونتيفيكاسيون او بيان سيليكتور اي دي. نعطيو لها ان اي دي، وفي هذا الاي دي جامي يبدا بان نيميرو. كون تبدا بان نيميرو في السي اس اس ما راحش يتم التعرف عليه، ديما تبداه بارا باغ اكزومبل نسميوه بارا اي دي كي سابيل بارا. وكان باه نلحق ندير ستايل لهذا الباراغراف من داخل دوكيمون سي اس اس، واش نعمل نهز لا فالور اللي يتهزها لاتريبي اي دي تاع الباراغراف، ونجي هنايا ونكري السيليكتور تاعي اللي التيب الثاني تاع السيليكتور. هذا التيب الاول، التيب الثاني اللي هو بار اي دي. يعني باش نديرو بار اي دي دائما نسبقو بهذه الهاش، ابري تحط النيم تاع واش، تحط النيم تاع ليدونتيفيكاسيون، يعني النيم تاع ليدونتيفيون. هذا ليدونتيفيون اللي هي ايدونتيفيكيشن، هذا ليدونتيفيون عنده النيم تاعو هو باراغراف، نحطو النيم تاع ليدونتيفيكاسيون اللي مديكلاري في الباراغراف هذيك اللي حاب دير لها ستايل، اللي حاب دير لها ديزاين في سي اس اس. فوالا هاي التيب تاع هذا ديكلاراسيون. هنا تحب دير اسباس، تحب ما ديرش سي كيف سانفلي با. ابري دير الديكلاراسيون تاعك. نحبو حنا نديرو باغ اكزومبل دو ديكلاراسيون، نبدو لا كولور باغ اكزومبل جرين. هذه الديكلاراسيون الاولى مدينا لاتريبي كولور ولا فالور جرين، ابري نديرو ان بوين فيرغيل ou bien semi-colonne. Après deuxième déclaration, par exemple, nous dirons un fond familier. يعني نوعية النص، نوعية عن النص par exemple نديرو كورسيف. voilà point virgule يحطها لك اوتوماتيك. دونك هذه ديكلاراسيون، هذه لا تريبي la valeur تاعها دو بوا لا valeur، semi-colonne première déclaration, semi-colonne deuxième déclaration, fond familier l'attribut bien la propriété دو بوا، وبعد type تاع واش، type تاع fond familier ولا type تاع la propriété اللي هي كرشيف النوع تاعها. دونك هنا كون نجيو نسجلو الدوكيمون هذا ونسجلو هنا الدوكيمون تاعنا ونديرو ريفرش. فوالا نشوفو بلي تكست ولا هذا وموش التيب نوع الكتيبة هذه مش هو النوع تاع الكتيبة هذه تبدلت. دونك تحكمنا في السي اس اس تاع هذه عن طريق سيليكتور اي دي، وهنا عن طريق سيليكتور اليمون اش، يعني بار لو نو تاع اليمون مواميم، وهنا بار لو نو تاع ليدونتيفيون مواميم. وليدونتيفيكاسيون هنا يكون انيك، صافي دير لك كان درت بارا راح يكون انيك في الدوكيمون اتش تي ام ال.